السلام عليكم. في هذا الفيديو غندير لك سماوي ولا بالمصطلح العلمي ديالو اساليب التلاعب الذهني. كلنا كنعرفوا هذه اللي في التصويره هذه، la vache qui rit، ديك البقرة اللي عندها حلقة هنا في نيفها. طبيعة الحال ما كاينش شي واحد ما تعرفهاش، والاغلبيه فينا تعرف هذا ال personnage Monopoly، اللعبة الشهيرة، اغلبية الناس لعبوها. داك ال personnage اللي عنده عدسة هنا في عينيه. وبطبيعة الحال كلنا تنعرفوا بيكاتشو، كاملة صفراء وعندها في الديل ديالها داك الخط الكحل كيف ما كتشوفوا في الصورة. ولكن دابا غنقول لك شي حوايج غادي يصدموك. الا قلت لك بان la vache qui rit ما عندها حتى شي حلقة هنا في نيفا، ما تيقشينيش. وإلا قلت لك بان personnage ديال Monopoly ما داير حتى شي حلقة في عينه، وإلا قلت لك بلي بيكاتشو ما عندها حتى شي خط كحل في الديل ديالها، تقدر ما تيقنيش. وهنا فين بدا التهكير الذهني ولا ما يصطلح عليه في المغرب بالسماوي، لدرجة انك غتسالي الفيديو تقدر تمشي تقلب. هنا العقل ديالك تيق الهضرة الاولانية لدرجة انه يقدر يكذب الهضرة الثانية اللي قلت لك، ولكن الهضرة الثانية هي اللي صحيحه.